كانت سنة 2011 فاتحة خير على الكرة العربية التي فرضت نفسها بشكل كبير في القارتين الآسيوية والأفريقية بتتويج السد القطري بلقب مسابقة دوري أبطال آسيا، والترجي الرياضي التونسي بلقب دوري أبطال إفريقيا، والمغرب الفاسي بكأس الاتحاد الإفريقي. هذه المسيرة العربية الزاهرة لسنة 2011 افتتحها الترجي التونسي بعد فوزه على نظيره العربي الوداد المغربي ليزين خزانته بالكأس الأغلى إفريقيا للمرة الثانية في تاريخه، والتي غابت عنه قرابة 17 سنة، ليضمن بعد ذلك مقعدا له بين الستة الكبار ويتأهل لكأس العالم للأندية التي أقيمت في اليابان وكانت من نصيب الأسطورة برشلونة، ثم كأس السوبر الإفريقية التي دون شك ستكون نكهتها عربية خالصة مطلع هذا العام بينه وبين المغرب الفاسي. هذا الحضور العربي اللافت في القارة السمراء لم ينتهي عند الترجي التونسي، بل تعداه ليمتد لناد عربي آخر اسمه المغرب الفاسي المغربي الذي توج بكأس الاتحاد الافريقي على حساب جاره النادي الافريقي التونسي الذي تفوق عليه بضربات الترجيح في مدينة فاس المغربية ليعانق اللقب الافريقي، ويؤكد أن الكرة العربية حاضرة بل مسيطرة على منافسات القارة السمراء خلال 2011. وفي الجهة المقابلة لم يكن الحضور الكروي العربي في المسابقتين الآسيويتين أقل بريقا من نظيره في إفريقيا، إلا أنه كان أقل حظا، حيث لم يفلح الكويتي في الظفر بكأس الاتحاد الآسيوي أمام مستضيفه ناساف كارتشي الأوزبكي الذي ضم لقب القارة إلى خزانته، إلا أن عزاء عرب آسيا جاء هذه السنة من السد القطري الذي توج بطلا لدوري أبطال آسيا للمرة الأولى في تاريخه بعد أن انتزع اللقب من قلب مدينة جيونجو الكورية الجنوبية على حساب فريقها تشونبوك هيونداي موتورز بضربات الترجيح التي رجحت كفة السد الذي لم يرضى أن يكون الإنجاز قاريا فحسب، بل أراده عالميا بعد أن أنهى مشاركته في المركز الثالث في كأس العالم للأندية، حينما تخطى الترجي في ربع النهائي وخسر في النصف النهائي أمام برشلونة الإسباني، ثم فوزه على كاشيوا ريسول الياباني. ما أهمية الإنجاز الذي حققه السد مركز ثالث في العالم وبطل آسيا بالنسبة للكرة القطرية والعربية؟ أهمية كبيرة جدا، لأن طبعا السد بهذا النجاح يعني لم يكن منتظرا أن يفوز باللقب الآسيوي وفاز به، لم يكن منتظرا أن يصل إلى هذا المكان في البطولة العالمية ونجح في ذلك. السد الحقيقة استطاع أن يحقق هذه النجاحات خارج قواعده، استطاع أن يحقق هذه الانتصارات في ملاعب فرق شرق آسيا التي كنا نتحدث عن تفوق منتخباتها.